بقلوب راضية بقضاء الله وقدره. أنعي رجل تضج الأرض والسماء بطيب ذكره، رجل غني عن التعريف. أنعي عمي وحبيبي وأبي وتاج رأسي وقرة عيني، العم أو العبد هنية، ليلتحق بركب المجاهدين والصادقين والميامين، ليلتحق بركب أبنائي وبركب هذه الدماء الزكية، الشهيد البطل القائد العظيم الجليل. لا نقول إلا ما يرضي الله. إن العين لا تدمع وإن القلب لا يحزن وإن على فراقك يا أبا العبد يا أبونا لمحزونون، وإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. المصاب جلل، ولكن عزاؤنا أنها دنيا فانية، واللقاء إن شاء الله في جنة عرضها السماوات والأرض. الوداع يا قائد الأمة.